الإمام علي عليه السلام قال: إن أصحاب القائم شبابا لا كهول فيهم إلا كالكحل في العين أو كالملح في الزاد، وأقل الزاد هو الملح. وعن سليمان بن هارون العجلي قال: سمعت أبا عبد الله عليه السلام يقول: إن صاحب هذا الأمر محفوظا له أصحابه، لو ذهب الناس جميعا أتى الله له بأصحابه، وهم الذين قال الله عز وجل عنهم في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.